مرحبا. أم، جوكم يا الغانمين. مين عرف شو معناها؟ اوكي، ما عرفت. جوكم يا الغانمين معناها يا مرحبا فيكم، ومعناها كمان يسعد مساكم، ومعناها كمان يا مساء الخير. هي كلمة أردنية قديمة متعلقة بالإرث والتراث. أعرفكم بحالي بالبداية، زي ما حكي قبل شوي، أنا اسمي غيث من الأردن، وفخور جدا اليوم بإني موجود معكم. خلينا نروح رحلة مع بعض لنعرف أكثر عن شو هي التجارب السياحية، وشو علاقتها بالأعمال الخضراء، وكيف ممكن إحنا نكون فاهمين معنى إني أعمل experience local، تجارب محلية أعبر فيها عن ثقافة وتراث مدينتي. بالبداية فكرة التجارب السياحية أو بما يسمى بالسياحة البديلة هي عبارة عن تجارب بننغمس فيها إحنا كسياح مع المدينة اللي رايحين عليها. على سبيل المثال، في عنا في العقبة في الأردن، في محافظة العقبة، إشي اسمه صناعة القوارب. استمدت هاي الإكسبيرينس كفكرة وكتجربة سياحية، بأنها متعلقة بالتاريخ القديم للمدينة، بأنها كانت أقدم ميناء لصناعة القوارب. ففي شخص صار يتواصل مع الناس اللي عندهم خشب، جمع الخشب وشكله بأشكال مختلفة عشان يعمل مجسم على شكل قارب، ويحمل ستوري وقصة بتعبر عن المدينة. بهاي الطريقة قدر يدمج بين الريسايكلينج كإعادة تدوير لمخلفات الأخشاب اللي بتعود مثلا من تجهيز المطابخ وغيره، وبنفس الوقت عمل مجسم بيعبر عن المدينة. ومين يلي عمله؟ السائح اللي اجى على هاي المدينة، فاجى على مدينة ساحلية فيها بحر، عمل اكسبيرينس مختلفة واكسبيرينس جديدة. الطهي التقليدي. الطهي التقليدي من أهم التجارب السياحية يلي أنا ممكن يوم ما أروح أزور مصر أجي أعمل كشري على سبيل المثال، أو يوم ما أروح على الأردن أعمل المنسف، وأطبخه مع مين؟ مع مين أحضر هذا الطبق؟ مع المحليين، مع أهل البلد، مع الناس الموجودين فيها. الصيد من أجمل التجارب السياحية يلي بكل دولة فيها نهر أو بحر نتعرف على ثقافة المدينة، بكيف كان الصيد زمان بالقديم وكيف صار اليوم. وزي ما بنعرف بأنه في اليوم صار عندنا بالوطن العربي محميات للحفاظ على الثروة السمكية. على سبيل المثال، هلأ الصيد في العقبة في الأردن شوي بنقدر نحكي عنه محظور بفترة عشان السمك يتكاثر ويحافظ على البيئة المرجانية فيه. بس لما نيجي نحكي عن منطقة العقبة بنقدر نحكي إنها من أفضل الأماكن لرياضة الغوص على سبيل المثال. ليش؟ لأنه صار فيها المتحف العسكري الأول من نوعه في الشرق الأوسط أو في العالم، عشان يزيد من الثروة السمكية ويزيد من مواقع المرجان. فهاي الإكسبيرينس ساعدت على استدامة هاي الآلات، وبنفس الوقت عملت إشي بيسموه تجربة محلية للمدينة، ونفوت بقصة لهاي المدينة. الزراعة من أفضل التجارب السياحية. خلينا نأخذكم بهالقصة البسيطة. في العقبة عندنا في منطقة اسمها الحفاير. هاي المنطقة قريبة عن البحر تقريبا صفر متر، أوكي؟ فبهاي المنطقة بيتم توزيعها على شكل مربعات، وبينزرع فيها الجرجير والكزبرة والبقدونس وهي الشغلات. الناس عم تحكي إنه كيف عم يسقوها. إذا بيحفر مترين جنب البحر بتطلع مي حلوة. فهاي المنطقة أخذت من بيئة جغرافية جميلة، صار السائح يجي يعبر عن التجارب تاعيته بأنه يقوم يلقط هاي التجارب، يلقط هاي الخضروات ليتعرف ويطهو من الأشياء التقليدية للبلد. الفلكلور الخاص بكل دولة هو من أهم التجارب السياحية اللي أنا ممكن أعبر أو أتعرف على الدولة اللي أنا رايح عليها من آلات موسيقية وغيره. هون بنقدر نحكي عن المسارات السياحية. على سبيل المثال في بالمغرب امبارح أخذنا قصة بسيطة بأنه في واحد الراعي، هذا الراعي بيطلع جولة بين الصحاري أو مثلا بيروح بالغابات، بيأخذ معاه السائح إن كان محلي أو أجنبي، وبيخليه يعيش دور الراعي بالمسار. وهي القصة عرفتها امبارح أو اليوم الصبح، مش ذاكر بالضبط وين. ومن ضمن هاي التجارب بأنه في مثلا بالسعودية مسارات سياحية بمنطقة العلا،
كمنطقة رملية بأنه إحنا بنعمل مسار سياحي لنتعرف على البيئة الخضراء أو البيئة الساحلية فيها. بدنا نذكر جزئية معينة ومهمة بأنه التاريخ هو من أهم التجارب السياحية يلي من خلاله بنقدر نعبر عن ثقافة الدولة ونعيش ستوري قوي بأنه أنا بقدر من خلال مسارات سياحية على المواقع الأثرية والتراثية أعبر عن دولتي ومدينتي. وكمان في عنا الغوص حكينا عنه، وفي عنا زجاجة الرمل، هو الرسم بالرمل من أهم التجارب السياحية اللي أعتقد موجودة بأغلب الدول الموجودة معنا هون. خلوني أعطيكم إلهام بسيط. اليوم في عنا سياح جايين على دولة عربية معينة بنسبة 68%. في عنا من السكان المحليين يلي بيهتموا يتعرفوا على البيئة المحيطة فيهم. على سبيل المثال أنا اليوم ساكن في الأردن، بس أنا سكان محافظة العاصمة، فأنا ما راح أكون عارف إيش الطبق التقليدي لمنطقة عجلون، أو ما راح أكون عارف إيش في بعجلون آثار وتاريخ، فأنا راح أكون عندي قابلية إني أزور هاي المناطق. وبنفس الوقت عدد التجارب السياحية بهاي الدولة لا يتجاوز 30%. فليش ما نكون إحنا اليوم أصحاب تأثير ونبلش؟ بالنهاية هاي دولتنا وهاي مدننا، وإحنا عم نحكي عن وطن عربي، وكنا قادرين اليوم إنه يكون لنا تأثير قوي عشان نبلش بمشروعنا. خلينا أحكي لكم شوي عن أكابا باي لوكلز. أكابا باي لوكلز هي شركة ربحية نملكها إحنا كشباب. بلشنا بال 2021 بفترة كورونا. بلش المشروع بأنه عدم توفر برنامج سياحي يقوم فيه السائح في الأردن. لقينا تجارب سياحية بس ما في حدا بيدلك عليها، بيسهل لك إياه، بيساعدك إنك تكون ديجيتال العملية. بعد هيك قمنا بإنشاء ويب سايت صار اليوم عليه أكثر من 32 تجربة سياحية، وبلشنا ب10 تجارب بس. خلال سنتين قدرنا نطور ونشتغل مع المجتمع المحلي عشان نحافظ على البيئة الثقافية والبيئة المدنية والبيئة التطويرية. الشغف بلش بأنه إحنا اليوم كشباب بدنا نكون أصحاب تأثير ونعرف الناس على أنه إحنا قادرين فعلياً ننقل ثقافة البلد تاعتنا بشكل مباشر. هاي الويب سايت بدي أطلب من الكل يعمل سكان. خلينا نشوفه، إيش رأيكم؟ نعمل سكان للموبايل، بيظهر عندك ويب سايت ونطلع عليه لنكون اليوم إحنا أصحاب تأثير بهاي الشغلة. وبنفس الوقت بقدر أعطيكم تظلوا بالعافية، إحنا اليوم لازم نكون أصحاب تأثير عشان نطور من حالنا ونكون أصحاب قرار عشان فعلياً ننقل بيئتنا الثقافية وبيئتنا العربية. وأنا بدعو الجميع، ويب سايت أكابا باي لوكلز جاهز اليوم بأنه يربط معكم كلكم ونعمل شبكة ويكون اسمها تجربة الوطن العربي السياحية، لنعرف الناس إنه إحنا اليوم في عندنا ثقافة بتحافظ على البيئة، لأنه اليوم إحنا أصحاب هاي الثقافة وإحنا أصحاب هاي البيئة. كنت أنا معكم غيث، شكراً لكم وسعيد بانضمامي معكم اليوم.